أحسن الله إليكم وبارك فيكم. فضيلة الشيخ، ما هذا السائل يقول: ما حكم القيام ليلة النصف من شعبان؟ هل ورد فيها شيء؟ هذا بدعة، ولم يرد شيء في قيام الليل النصف من شعبان ولا صيام يوم النصف من شعبان. هذا لم يرد فيه دليل صحيح من الكتاب والسنة، فعمله بدعة. أما من كان يصوم، عادته يصوم من شعبان ومر النصف في أثناء صيامه صامه تبعا فلا بأس بذلك. وكذلك من كان يقوم الليل وقام ليلة النصف من شعبان تبعا لقيامه المستمر فلا بأس بذلك. أما تخصيص ليلة النصف من شعبان فهذا بدعة. نعم.